باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن أقال مجاهد القسطاز العادل بالرومية ويقال القسط مزدن المبسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائد طيب السند المتصل منا الى الامام الهمام امام بخاري عليه الرحمة انه قال حدثنا احمد بن اشكال قال حدثنا محمد بن الخطيب عن عمر بن الخطاب عن ابي على عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان للرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان